عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد أن أخبركم أنني لازلت أتحداكم أن أعلمكم التكلم باللغة الفرنسية البسيطة. قدمت لكم في الدروس السابقة le présent وأيضا le passé composé. الآن سأقدم لكم le futur، وسأقدم لكم أيضا أزمنة أخرى ك l'imparfait و le passé simple، وأيضا مجموعة من الأزمنة. فقط تابعوا معي الدروس وحاولوا أن تركزوا في الدرس. إذن سنبدأ الدرس على بركة الله. تكلم باللغة الفرنسية البسيطة. Parler le français facile. La chaîne de la langue française. قناة la chaîne. إذن القناة la langue française اسمها la langue française. الدرس 22 cours 22. إذن أنا سأقدم لكم بكل بساطة اليوم le futur simple، وسأقدم لكم القاعدة وأيضا الأفعال الشاذة التي لا تنضبط مع القاعدة. فقط تابعوا معي الدرس إلى الأخير وشاركوا الفيديو فلن تخسر شيئا إن شاركت الفيديو مع أصدقائك. وسأبدأ الدرس بالفعل aller. يذهب aller. يذهب مثلا الأحد سوف نذهب إلى منزل جدي. سوف نذهب. إذن سنتكلم عن le futur simple المستقبل البسيط. إذن dimanche nous irons chez mon grand-père. Dimanche nous irons chez mon grand-père. Dimanche nous irons chez mon grand-père. الأحد سوف نذهب إلى منزل جدي. Dimanche nous irons chez mon grand-père. الأحد سوف نذهب عند جدي أو إلى منزل جدي. إذن شيء عندك مثلا في منزلك أو في مكان سكنك. إذن هنا سنتكلم عن nous irons. nous irons أي نذهب. الآن سأقوم بتصريف الفعل أولا ثم سأطبق ذلك على الجملة. إذن la conjugaison du verbe aller au futur simple. J'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. إذن يظهر لكم تصريف الفعل aller إلى الفيتور إلى المستقبل معقد شيئا ما، ولكن لاحظ معي إير لا تتغير. إير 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 يعني لا تتغير. ونضيف فقط في جو نضيف أي، في tu نضيف أس، في il نضيف أ، في nous نضيف ONS، وفي vous نضيف EZ، وفي il نضيف ONT. إذن يبقى IR لا يتغير، ونضيف AI AS ONS EZ ONT. يمكن أن أقدم لكم مثلا طريقة بسيطة أو لاستيس أي الحيل. سنحذف ER. لاحظوا معي سأحذف ER. ماذا تلاحظون؟ يمكن أن تجيبوا في التعليق. ماذا تلاحظون؟ هنا j'ai، tu as، il a، وهو تصريف الفعل avoir au présent. هنا يمكن أن نقول nous avons، أو يمكن أن نقول l'auxiliaire avoir، المساعد avoir. إذن لاحظوا j'ai،
tu as, il a. ONS, EZ, ONT. نضيف فقط IR. IR ويصبح la conjugaison du verbe aller بكل بساطة وبكل سهولة. إذن سأحاول أن أطبق هذا على الجملة. سأحاول أن أطبق القاعدة أو la conjugaison du verbe aller على الجملة. إذن aller يذهب. dimanche nous irons. سوف نذهب أي الفعل مصرف إلى le futur. nous irons. لاحظوا معي هنا nous irons أي سوف نذهب. dimanche يوم الأحد. chez mon grand-père إلى منزل جدي أو عند جدي. سنذهب عند جدي أو إلى جدي. إذن nous irons يمكن أن أقول dimanche أي يوم الأحد سوف أذهب إلى منزل جدي. j'irai أي سأذهب. dimanche j'irai chez mon grand-père. سوف أذهب أو سأذهب. j'irai dimanche j'irai chez mon grand-père. أو dimanche tu iras. إذن tu iras سوف تذهب. dimanche tu iras chez ton grand-père. أو dimanche il ira سنحذف S. il ira سوف يذهب. il ira dimanche il ira chez son grand-père مثلا أو chez mon grand-père. il ira سوف يذهب إلى منزل جدي أو إلى منزل جده. nous irons لقد قلنا dimanche nous irons chez mon grand-père. يوم الأحد سوف نذهب إلى منزل جدي. vous irez فقط نحذف أو نضيف EZ. vous irez chez mon grand-père سوف تذهبون إلى منزل جدكم. ils iront الجمع il avec S. iront chez mon grand-père. ils iront chez mon grand-père أي سوف يذهبون إلى منزل أبيهم. إذن j'irai سوف أذهب. tu iras سوف تذهب. il ira سوف يذهب. nous irons سوف نذهب. vous irez سوف تذهبون. ils iront سوف يذهبون. الآن سأمر إلى الفعل التالي وهو avoir يملك. avoir يملك. إذن avoir يملك. tu auras une voiture demain. tu auras une voiture demain. سوف تملك سيارة غدا. tu auras une voiture demain. إذن tu auras سوف تملك une voiture سيارة demain غدا. نحن نتكلم عن المستقبل le futur demain. إذن tu auras سوف تملك. إذن la conjugaison du verbe avoir أو يملك هو j'aurai أملك سوف أملك. tu auras سوف تملك أو سوف يكون لديك. il aura سيملك أو سوف يملك. nous aurons سنملك. vous aurez ستملكون. ils auront سيملكون. إذن j'aurai tu auras il aura nous aurons vous aurez ils auront. لاحظوا معي أن AI, AS, A, ONS, EZ, ENT les terminaisons أو النهايات لا تتغير في الفيتور سامبل. دائما تبقى على حالها AI, AS, A, ONS, EZ, ONT.
تبقى من فعل إلى فعل، نطبقها من فعل إلى فعل. فقط ما يتغير هو لو راديكال. إذن aurait, aura, aura, auront, aurait, auront. لاحظوا أن AUR في avoir لا تتغير. j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. إذن هذا هو تصريف الفعل avoir إلى le futur simple إلى الماضي البسيط. إذن سأحاول أن أطبق la conjugaison du verbe avoir على الجملة. إذن tu auras سوف تملك demain غدا une voiture سيارة une voiture سيارة. إذن tu auras une voiture demain. إذا أردت أن أقول سوف أملك أو أردت أنت أو أردت أنت أن تقول سوف أملك ستقول j'aurai une voiture سوف أملك سيارة demain غدا j'aurai une voiture. tu auras une voiture. il aura يملك il aura une voiture demain سوف يملك سيارة. il aura une voiture demain سوف يملك سيارة. nous aurons une voiture demain سوف نملك سيارة غدا. nous aurons une voiture demain سوف نملك سيارة غدا. ils auront جمع ils auront avec T نحذف S ونضع T. ils auront une voiture demain سوف يملكون سيارة. ولكن إذا قلنا vous aurez سوف تملكون أنتم. vous aurez une voiture demain سوف تملكون سيارة. vous aurez une voiture demain سوف تملكون سيارة. إذن j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. j'aurai سوف أملك, tu auras سوف تملك, il aura سوف يملك, nous aurons سوف نملك, vous aurez سوف تملكون, ils auront سوف يملكون. الآن سأمر إلى الفعل pouvoir يستطيع. إذن pouvoir يستطيع. tu pourras conduire comme ta sœur. tu pourras conduire comme ta sœur. tu pourras ستستطيع conduire القيادة comme مثل ta sœur أختك. tu pourras conduire comme ta sœur ستستطيع القيادة مثل أختك. إذن tu pourras conduire comme ta sœur. tu pourras ستستطيع conduire القيادة أي قيادة السيارة conduire comme ta sœur comme مثل ta sœur أختك. إذن tu pourras يمكن أن نقول je pourrais conduire. إذن سأقوم بتصريف الفعل أولا ثم سأطبق القاعدة على الجملة. je pourrais, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront. إذن je pourrais, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront. لاحظوا معي أن pour لم تتغير. P-O-U-2-R لم تتغير. فقط ما يتغير هو A-I A-S. إذن نهاية A-I
AS A ONS EZ ONT. إذن هذا ما تغير. Je pourrais, tu pourras, il pourra, ne pourront, vous pourrez, ils pourront. إذن je pourrais, سأستطيع, tu pourras, ستستطيع, il pourra, سيستطيع, ne pourront, سوف نستطيع, vous pourrez, ستستطيعون, ils pourront, سيستطيعون. إذن الآن سأحاول أن أطبق هذا على القاعدة. إذن je pourrais أستطيع. إذن إذا قلت je pourrais conduire comme ta sœur أو comme ma sœur. أستطيع القيادة كأختك أو كأختي. Je pourrais conduire. أستطيع القيادة. Tu pourras conduire. تستطيع القيادة. Il pourra conduire. Il pourra conduire. يستطيع القيادة. Il pourra conduire. يستطيع القيادة. Ne pourront. Nous pourrons. Ne pourront conduire. نستطيع القيادة. Vous pourrez. Vous pourrez. Vous pourrez conduire. تستطيعون القيادة. Vous pourrez conduire. تستطيعون القيادة. Ils pourront. Ils pourront conduire. نضيف ONT. Ils pourront conduire. يستطيعون القيادة. Ils pourront conduire. يستطيعون القيادة. إذن je pourrai, tu pourras, il pourra, ne pourront, vous pourrez, ils pourront. Et il y a la conjugaison du verbe pouvoir au futur simple. أي تصريف الفعل pouvoir إلى الماضي البسيط. الآن سأمر إلى الفعل faire. faire يقوم. faire يقوم. Vous ferez d'abord vos devoirs. سوف تقوم بأداء واجباتك أولا. Vous ferez d'abord vos devoirs. إذن vous ferez سوف تقوم أو سوف تفعل. إذن سأمر إلى تصريف الفعل faire au futur simple. Je ferai, tu feras, il fera, ne feront, vous ferez, ils feront. لاحظ هنا faire FER لم تتغير وهي التي نضعها الأولى نضع عليها النهايات. النهايات دائما لا تتغير. AI AS A ONS EZ ONT. إذن je ferai, tu feras, il fera, ne feront, vous ferez, ils feront. Je ferai سأقوم أو سأفعل. Tu feras سوف تقوم أو ستفعل. Il fera سوف يقوم أو سيفعل. Ne ferons سنقوم أو سنفعل. Vous ferez سوف تقومون أو ستفعلون. Ils feront سوف يقومون أو سوف يفعلون. إذن الآن سأقوم بتطبيق القاعدة على الجملة. إذن إذا أردت أن أقول سوف أقوم بأداء واجباتي أولا سأقول je ferai d'abord mes devoirs. Je ferai. Je ferai أي سوف أقوم d'abord أولا mes devoirs ولكن هنا قلنا vos devoirs. نتكلم عن الجملة الأولى. واجباتي vos devoirs واجباتك mes devoirs واجباتي. إذن je ferai d'abord mes devoirs. Mes devoirs. Je ferai d'abord mes devoirs. سوف أقوم بواجباتي أو سوف أقوم بواجباتي أولا. Je ferai. Tu feras d'abord tes devoirs.
سوف تقوم بواجباتك أولا. Il fera d'abord ses devoirs. سوف يقوم بواجباته أولا. Nous ferons d'abord nos devoirs. سوف نقوم بواجباتنا أولا. Vous ferez d'abord vos devoirs. سوف تقومون بواجباتكم أولا. Ils feront d'abord leurs devoirs. سيقومون بواجباتهم أولا. الآن سأمر إلى الفعل jouer. والفعل jouer ينضبط مع القاعدة. إذن بعجالة jouer يلعب. jouer يلعب. لاحظوا معي vous jouerez avec nous. سوف تلعبون معنا. بقي jouer على حاله وأضفنا EZ. إذن سأكتب القاعدة وبعد ذلك سأشرح بالضبط على الجملة ما قمت به على الجملة. إذن je jouerai, tu joueras, il jouera, nous jouerons, vous jouerez, ils joueront. في الأفعال العادية الغير الشاذة أي المنضبطة للقاعدة فإننا نترك الفعل على حاله. jouer الفعل في المصدر هو jouer. إذن الانفينيتيف le verbe à l'infinitif أي في المصدر ونضيف له ai, as, a, ons, ez, ont. Je jouerai, tu joueras, il jouera, nous jouerons, vous jouerez, ils joueront. الآن سأحاول تطبيق القاعدة على الجملة. إذن vous jouerez avec nous أو يمكن أن أقول tu joueras avec nous. إذن tu joueras avec AS, tu joueras سوف تلعب avec nous معنا. avec moi معي, avec toi معك. إذن لاحظ أن jouer بقي على حاله. jouer jouer كما هو هنا ونضيف فقط AI, AS, A, ONS, Z, ONT. غالبية الأفعال 90% من الأفعال تصرف بهذه الطريقة. jouer نترك الفعل كما هو ونضيف les terminaisons AI, AS, A, ONS, Z, ONT. ولكن هناك أفعال شاذة ك aller, ك faire, ك avoir, ك venir, ك. إذن سأقدم لكم جدول بمجموعة من الأفعال الشاذة. إذن سأضع الجدول وبعد ذلك سأقدم لكم الأفعال الشاذة أي الأفعال التي لا تنضبط مع القاعدة. إذن venir يأتي. إذن نكتب viendre. إذن je viendrai, tu viendras, il viendra. إذن نضيف AI, AS, A, ONS, EZ لآخر viendre. الأفعال التي لا تنضبط مع القاعدة هي التي أقدم لكم الآن. revenir يعود. reviendre reviendre. إذن je reviendrai مثلا tu reviendras, il reviendra. tenir يمسك tiendre. obtenir يحصل على obtiendre. cuillère يقطف cuillère. accueillir يستقبل accueillir. courir يجري court. mourir يموت. إذن لاحظ معي أن
mourir مثلا نضع mort نضيف ai إذا قلنا je mourrai tu mourras il mourra نضيف فقط لترمينيزون مثلا avoir وقد شرحته في هذا الدرس يملك وهو AUR قلنا j'aurai tu auras il aura nous aurons vous aurez ils auront احتفظنا ب AUR ونضيف AI و AS و A و ONS و EZ و ONT إذا أردنا تصريف الفعل avoir إلى le futur simple أي المستقبل البسيط savoir يعرف sort je saurai tu sauras il saura voir يرى vers pouvoir يستطيع pour s'asseoir يجلس asseoir devoir يجب d'ouvre recevoir يستقبل يحصل على reçoivre vouloir يريد vers falloir يجب أن لم يتبقى إلا فعلين يجب أن il faudra pleuvoir tomteront il pleura pleuvoir و falloir لا يوجد فقط إلا il faudra و il pleuvra لا نقول je pleuvrai أمطر أنا فهي غير موجودة في اللغة الفرنسية و je faudrai يجب أنا أو أنا يجب أن إذن غير موجودة في اللغة الفرنسية فقط il faudra و il pleuvra لا توجد je و tu و nous و vous لا توجد إذن مثلا pouvoir سأعطيكم مثال بpouvoir لقد شرحته فيما سبق قلنا pour إذن pour سنحتفظ بpour ونضيف لها ai إذن لاحظتم أننا احتفظنا بpour الموجودة في الجدول pour وأضفنا ai as a ons ez ont إذا احتفظنا ببو كما هو في الجدول إذا الجدول وضعت لكم الأشياء التي نحتفظ بها في الأفعال الشاذة غير هذه الأفعال فإننا نحتفظ بالفعل بكامله كما هو في جوي كما هو الحال في جوي احتفظنا بجوي بكاملها الفعل بكامله في عامة الأفعال نحتفظ بالفعل بكامله فقط هذه الأفعال الشاذة التي لا نحتفظ بالفعل بكامله إذن فقد وضعت لكم الجدول وحاولوا أن تستفيدوا أكثر وأن تفيدوا معكم الآخرين وحاولوا أن تشاركوا هذا الفيديو مع الجميع حاولوا أن تشاركوا الفيديو مع الجميع عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة وأيضا هناك رابط ستجدون فيها الدروس مكتوبة وهو frankifacile.fr وهو موجود أسفل الفيديو يمكنكم أن تضغطوا على الرابط في خانة التعليق هناك رابط لهذا الموقع وستجدون فيه الدروس إن شاء الله مكتوبة وأيضا كتب سأضع فيه كتب وأيضا فيديوهات وشكرا لكم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو وإلى لقائنا آخر فيديو آخر إن شاء الله. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرانسيز وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.